لا تدار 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 بيتي باي نمبر 1 2 3 4 1 2 3 4 5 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 طالب قول بس قاعد يسرع هنا هيا طال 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 قول زين نين قول حسن حسن القى او سني هنا قول زين نين حسن حسن القى ايضا القى هنا قول زين نين حسن حسن الغو اه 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 هنا دول سيت نه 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 داك بنوني داك داكي انا انا دول سيد ايه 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 بوجي